سؤال محيرنا، مثلتي بدري طبيعي تدخلي معهد تمثيل بس اخترتي فنون تطبيقيه، يا ترى ليه؟ اوكي ليه؟ اوكي هقول انا بحب المجال بتاع فنون تطبيقيه ده برضو، لان انا دخلت ديجيتال ادفرتايزنج اللي هو الاعلان الرقمي. انا قلت ان احنا معهد سينما، انا كده كده في الفيلد فبتعلم بالوقت، يعني بشوف ناس بتعلم منهم، بتعامل مع ممثلين كتير، كل حد ليه طريقه في حاجه، في كل حد هاخد منه تip غير التاني. بلس برضو ان انا عايزه يبقى ليا كارير تاني بره التمثيل، لان طبعا يعني الدنيا مش مضمونه 100%، يعني عادي ممكن اشتغل سيزون ده السيزون اللي جاي ما اشتغلش خالص. انت ممكن تشتغلي حاجه انك تكوني ممثله اصلا؟ ما هو ده انا عايزه فريلانس بقى باراليل، ما تبقاش حاجه واخده وقتي كله عن التمثيل بس، فيبقى عندي تو اوبشن ان انا اشتغل مثلا فريلانس مثلا، ولو عندي شغل مثلا في التمثيل او كده ده مش هيعطلني في حاجه. اوكي، بس دي ممثله ومشهوره، تشتغلي شغله تانية؟ حد يقول لي ممثله انت بتشتغلي ما اعرفش ايه بزنس. بزنس. اوكي حلو قوي، عاجبني الطموح. يعني انت عشان يبقى عندك اتنين كارير. عشان يعني زي ما قلت لك احنا الدنيا مش دايما ببقى شغاله، يعني عادي انا ممكن مثلا السنه دي اشتغل كويس جدا، اشتغل في كذا حاجه، ممكن السنه اللي بعدها ما الاقيش بقى حاجه. انا مش عايزه ابقى اللي هو اضطر ان انا اعمل حاجه انا مش عايزاها علشان فلوس، فاهم؟ انا عايزه اللي هو ابقى بعمل حاجه انا مقتنعه بيها، انا عاجبني الدور، مش بعمل عشان انا محتاجه بس ان انا اشتغل عشان فلوس. اما نشوف بقى اما الشهره هتكتر والفلوس تكتر في التمثيل هتعملي كده ولا لا. هنشوف.